السلام الخوت، كتشوفوا معايا كيف العادة انستغرام. غادي نطلعوا على الفيديوهات ديال ال reels ديال انستغرام. كتشوفوا معايا، ما تنساوش الفيديو، خلوا لي واحد like قبل ما نبداو. هانتوما كتشوفوا ندخلوا لنا لل reels، اي فيديو طلع نهضروا عليه. حلو الصوت. قال لك اول يوم ليك في الدار، دار راجلك. voilà بلا شوف وقع شي يدير. ان شاء الله بلا كي داير. شوف دابا هذا كيقاد الخبز ديال الحلوى اش كيقاد، ما عرفتش. واش كيلاص. ان شاء الله بنا نوقع عليه. الخوت فيديو بقى حط لكم بحال الفيديوهات، بارطاجيو وديروا like هذا الفيديو، خليها الاشتراك في القناة. هاد الفيديوهات الحمقين كتشوفوا معايا. ان شاء الله بنا نوقع عليه. دا قنبه واقيلا ماشي خبز. الله يغفر لي هاد السيد هذا كيلعب بهادشي. هانتوما كتشوفوا معايا واحد الفيديو اخر هنايا. شكون تشهى هاد الخرجه، شكون تشهى هاد الخرجه ومع من؟ الصراحة مطر واعرين بحال ديال السفر اللي بيسافر في المغرب ولا اي بلاصة. نطلع نشوف شنو يطلع. شو على بالنا عاوتاني في مدينة هادي. نشوف هاد الفيديو شنو فيه. فاش كتزوج بنت 2005 هي صغار. الله يلا بان واعر. خوت نخليكم حتى الفيديو الجداد، بارطاجيو هاد الفيديو.